أنا متشكر جدا على الفرصة الجميلة دي. الله يخليك الله يخليك. معلش هو دور صغير، ان شاء الله المره الجايه يبقى دور كبير معانا باذن الله. هو ما فيش دور صغير ودور كبير، في ممثل صغير وممثل كبير. اكيد طبعا عندك حق. بس أنا كان عندي سؤال لحضرتك، عمر، إيه رؤيتك لشخصية الضابط دي؟ والله انا ضابط محترف بيدخل الشقه بيقتحمها بيقبض على المجرم وبيطلع. هل هو ضابط شريف وبيقتحم بجدية؟ ولا ضابط مهمل وبيشتغل من غير نفس؟ ولا ضابط فاسد وبيدور على المخدرات عشان يبيعها؟ انت ليه شطحت كده؟ مجرد ضابط محترف بيأدي شغله وبيخلص زي ما هو مكتوب عندك. اوكي بس معلش استاذنك عشان انا مشغول، بعد اذنك. بقول لك ايه، صاحبك ده عمال يدوشه في دماغي، كل شويه يجي يسالني اسئله غريبه جدا عن دور الضابط اللي في الفيلم. مش طريقه دي. معلش يا استاذ، اصله متحمس شويه. اكتر من اللازم. انت مش قايل له دور الضابط ده هيتحط فين ولا ايه؟ بس انا قلت له ان الدور دوت هيتحط على التلفزيون، الابطال بيتفرجوا عليه وهما بياكلوا هيمشي او هيصور من غير نفس، فمعلش هنأجل المعلومه دي شويه يا استاذ، معلش. مثلما تصور الأفلام أبطالها وهم يأكلون ويشربون ويمارسون طقوس حياتهم، كان من الطبيعي أن تصورهم وهم يشاهدون أفلاما في دور العرض السينمائي أو في بيوتهم، وحديثا على هواتفهم. أحيانا نرى الأبطال وهم يشاهدون أفلاما حقيقية يكون وراء اختيارها مغزى ما أو رغبة في توجيه تحية، وأحيانا نراهم يتابعون مشاهد صنعت خصيصا لتظهر في الفيلم، ووراء كل اختيار هناك قصة أو فكرة. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن أفلام شاهدناها داخل الأفلام. ممثل ومنتج ومخرج السينما الصامتة الشهير بوستر كيتون كان أول من استخدم تقنية فيلم داخل فيلم في أشهر أعماله شيرلوك جونيور عام 1924، وقدم فيه شخصية عامل في دار سينما يطمح لأن يصبح محققا بوليسيا مثل شيرلوك هولمز، لعل ذلك يجعله يفوز بقلب حبيبته. لكن منافساً له يقوم بسرقة ساعة والدها ويلصق التهمة به. يشعر عامل السينما بالهزيمة العاطفية، فيغفو خلال عرضه لأحد الأفلام لينعكس حلمه على الشاشة بدلاً من الفيلم الأصلي، ويتحول أبطال الفيلم إلى شخوص من حياته العادية. يتمكن شيرلوك جونيور خلال الفيلم من تحقيق ما فشل فيه في الواقع، أن يثبت براءته ويفوز بقلب حبيبته. ووسط أحداث القصة الجميلة يرينا بوستر كيتون كيف أصبحت السينما بعد سنوات قليلة من بدايتها طقساً أسبوعياً للجمهور ومرآة لتحقيق الأحلام المستحيلة. بعدها بسنوات طويلة نرى أحد تلاميذ بوستر المخرج والكاتب وودي آلن، وهو يستلهم نفس الفكرة بشكل أكثر إبداعاً في فيلمه The Purple Rose of Cairo إنتاج عام 1985، حيث تهرب بطلته سيسيليا من حياتها التعيسة إلى مشاهدة الأفلام وتغرم بأحدها وتكرر مشاهدته كثيراً، مما يلفت نظر البطل فيخاطبها من خلف الشاشة ويخرج من فيلمه إلى عالمها لتجمعهما قصة حب عابرة. Yes, you. This is the 5th time you're seeing this. Henry, come here, quickly. I gotta speak to you. Listen, old sport, you're on the wrong side. الكثير من صناع الأفلام قدموا شخصيات محبة للسينما تذهب إلى دور العرض لوحدها أحياناً، مثل القاتل المحترف بطل فيلم ليون ذا بروفيشنال الذي أنتج عام 1994، حيث نراه منبهراً وهو يشاهد فيلمه الغنائي المفضل It's Always Fair Weather.
استسلموا كلكم، المكان كله محاصر. فيلم سانست بوليفارد للمخرج بيلي وايلدر أنتج عام 1950، وهو يحكي عن نجمة سينمائية تراجعت مسيرتها. كان استخدام أفلامها القديمة جزءاً أساسياً من الحبكة، وهو أول فيلم نرى فيه نجمة سينما حقيقية وهي غلوريا سوانسون تنظر لمشاهد من بعض أفلامها السابقة. Still wonderful, isn't it? And no dialogue. We didn't need dialogue. We had faces. في الفيلم الإيطالي الشهير سينما باراديزو إنتاج عام 1988 تدور أغلب الأحداث داخل دار السينما، لنرى مشاهد من أكثر من 40 فيلماً كلاسيكياً، بدءاً من The Knockout لتشارلي تشابلن عام 1914 وصولاً لأنا عام 1951. Suspenda qualche cosa. L'avvocato mi ha detto. Ora so. L'avvocato mi ha detto. Ora so. في فيلم You've Got Mail الذي أنتج عام 1998 يظهر البطل توم هانكس محبته الشديدة لفيلم The Godfather، حيث يكون حديثه عنه جزءاً من تعرفه على البطلة وتعريفه عن نفسه أمام الآخرين، دون أن نرى مشاهد منه بل نسمع سيرته على لسان البطل. Who you were with? I didn't know who you were with. Excuse me? It's from The Godfather. Sorry, it's from The Godfather. It's when the movie producer realizes that Tom Hagen is an emissary of Vito Corleone. It's just before the horse's head ends up in the bed with all the bloody sheets, wakes up and it's في فيلم لا لا لاند الذي أنتج عام 2016 عبر المخرج داميان شازل عن محبته الشديدة للسينما الغنائية في هوليوود، لكنه لم يعرض مشاهد منها داخل فيلمه، بل أعاد صنع بعض اللقطات الواردة في أكثر من 10 أفلام غنائية من أزمنة مختلفة. I left him at a Greyhound station west of Santa Fe. We were 17, but he was sweet and it was true. You got the invitation, you got the right address. You need some medication. The answer's always yes. She lived in her liquor and died with a flicker. I'll always remember the flame. استسلموا كلكم، المكان كله محاصر. Hello? Mom? Dad? Mom? Dad? Where are you guys? يسهل في العادة أن نفرق بين المشاهد المقتطعة من أفلام حقيقية والمشاهد المصورة خصيصاً لتظهر في عمل ما، لكن فيلم هوم ألون الشهير للمخرج كريس كولومبوس إنتاج عام 1990 خدعنا جميعاً. We made it. Can you believe it? Hope we didn't forget anything. في الفيلم نرى رحلة الطفل كيفن بعد أن نسيته أسرته في غمرة انشغالها بالسفر إلى فرنسا، ليترك وحيداً في المنزل، فينتهز فرصة غياب الأسرة ويقوم بتجربة كل ما نهاه والداه عنه، ومن بينه مشاهدة فيلم عصابات قديم بعنوان Angels with Filthy Souls. It's me, Snakes. I got the stuff. تعكس ردة فعل كيفن تجاه الفيلم تطور شخصيته خلال الأحداث. في أول مرة يشاهده وهو يتناول الآيس كريم يصاب بالرعب ويستنجد بوالدته الغائبة بعد أن يطلق بطل الفيلم الرصاص على شخص آخر، ويتبع ذلك بجملته الشهيرة Keep the change, you filthy animal. Keep the change, you filthy animal. لاحقاً يتخلص من خوفه ويستخدم المشهد ذاته ليرعب أحد أفراد العصابة. ظن معظم الناس لسنوات أن المشهد هذا مقتطع من فيلم حقيقي،
ثم اتضح أنه مصور خصيصاً للفيلم، وأن عنوانه مستوحى من فيلم Angels with Dirty Faces للنجم جيمس كاغني. All right, Johnny, I'm sorry. I'm going. 1, 2, 10. I started out as a magician. Parmesan was my assistant. إذا كنت من محبي أفلام مارتن سكورسيزي فأنت بالتأكيد تعرف أنه واحد من أكثر الناس عشقاً وتقديراً لفن السينما، وأنه موسوعة أفلام متنقلة لا يكف عن الاستشهاد بأفلامه المفضلة في جلساته وحواراته، ولا يتوقف عن السعي لإنقاذ الأفلام القديمة المهددة بالاندثار. We were very successful, I must say. We even had our own theatre. Good night. Place for the attack. 2, 1, 3. Skeletons, that's great. You can go. Pyrotechnics. وحين واتته الفرصة لتكريم جورج ميلياس الرائد السينمائي الفرنسي لم يكتفي بالشكل التسجيلي، بل قام بتكريمه من خلال فيلم روائي ضخم الميزانية بعنوان إيغو، إنتاج عام 2011 ومستوحى من رواية The Invention of Hugo Cabret. Action! قام ميلياس بتوثيق الخدع السحرية وحاول تجسيد عالم الأحلام سينمائياً، وابتكر العديد من خدع التصوير مثل إيقاف الحركة ستوب موشن، وأنتج ما يزيد على 500 فيلم شارك فيها كممثل ومصور ومصمم ديكور. بعد قيام الحرب العالمية الأولى عام 1914 عزف الجمهور عن مشاهدة أفلام ميلياس، فأعلن إفلاسه وأحرق بدافع اليأس 400 من أصول أفلامه، وعاش منسياً يعاني الفقر المدقع حتى جرى تكريمه وتقليده وسام جوقة الشرف في نهاية العشرينيات ليموت عام 1938. برغم ذلك التكريم لم يشهد ميلياس عرض أفلامه مع الجمهور، لكن سكورسيزي قرر أن يمنحه نهاية أكثر سعادة، ولذلك نراه في الفيلم وهو يعرض أشهر أفلامه A Trip to the Moon. يختلف المخرجون في طرق التعبير عن تحيتهم للأفلام التي يحبونها والتي يحاكون بعض مشاهدها أو لقطاتها داخل أفلامهم. هناك مثلاً من يحاكون صفات ومظهر شخصية بارزة في عالم أفلام الجريمة أو عالم الفيلم نوار، مثل ما فعل المخرج الفرنسي جون لوك غودار في فيلمه Breathless، حيث استلهم مظهر بطله من أيقونة هوليوود همفري بوغارت. هناك مخرجون يتأثر أحد أفلامهم في مجمله بفيلم آخر يتناول ثيمة مشابهة، مثل ما حدث في فيلم Ghost Dog The Way of the Samurai، إنتاج عام 99 للمخرج الأمريكي جيم جارمش، الذي تأثر بفيلم للساموراي إنتاج عام 1967 للمخرج جان بيير ميلفيل. ولدينا نوع ثالث أكثر شيوعاً، هو الاكتفاء بالمحاكاة البصرية لمشهد شهير دون التأثر بحبكة الفيلم الذي يرد فيه، وذلك مثل لقطة تدلي دكتور إيميت براون من إحدى الساعات في فيلم Back to the Future إنتاج عام 85، الذي يحاكي واحداً من أكثر المشاهد أيقونية في تاريخ السينما، وهو مشهد تدلي الممثل هارولد لويد من ساعة مشابهة في فيلم Safety Last إنتاج عام 23. مشهد التكريم الأخير من الجزء الأول من ثلاثية ستار وورز الأصلية مستوحى من فيلم أنتج في عهد السينما النازية، وهو Triumph of the Will إنتاج عام 1935. أما مشهد الفأس الشهير من فيلم The Shining للمخرج ستانلي كوبريك فمقتبس عن فيلم الرعب السويدي الصامت The Phantom Carriage إنتاج عام 1926. والأمثلة أكثر من أن نحصيها،
لأنها تتنوع بعدد أفلام السينما وبحجم تأثيرها. في فيلم المنسي للمخرج شريف عرفة من إنتاج 93 نراو لهنا لقطة كوميدية الأفلام داخل الأفلام، ونشوفوا يوسف هو وشهبور مشيو باش يحضروا الواحد من أفلام مهرجان القاهرة، وإنه الفيلم المعروض هو الفيلم الدرامي كونكويست أوف بارادايس، واللي يحكي على اكتشاف كولومبس للأمريكيتين. ولهنا راو صدمة الأبطال الزوز وردة فعلهم اللي خلقت الكوميديا. يا خسرت ال 20 جنيه. عبود جاي قبل ما نكملوا الندوة متاعنا. هيا حمدولة يا شباب، نحبكم تباركوا العبود على خاطره شارك لأول مرة في فيلم سينمائي حقيقي مش في مشروع تخرج. مبروك يا زول. الله يبارك فيك، شوف شغلك. عنا زادة تجربة ثانية لكن أقل شهرة في فيلم اسكندرية ليه للمخرج يوسف شاهين من إنتاج 1979، واللي كان فيها البطل يحيى يتفرج هو وأصحابه في الفيلم الأمريكي An American in Paris. الفيلم الأمريكي من إنتاج سنة 51. أما فيلم يوسف شاهين يتكلم عن الأحداث اللي صارت خلال الحرب العالمية الثانية، يعني قبل الفيلم الأمريكي أمريكان. هل كيف يعني؟ فهمني يا الحبيب. انت جيت؟ اعتقد يوسف شاهين ما اهتمش بالدقة التاريخية قد ما اهتم باختيار مشهد معبر، زي اللي بيرقص فيه جين كالي على أنغام أغنية I'll build a stairway to paradise، عشان يعكس حلم بطله في أن يصبح يوماً ما مكان نجم الفيلم. معلومات جميلة بس بعد مش مصدقك. اي صح، كلش للش للوش، مبروك. يقولون لقيت حد يكتشف مواهبك السينمائية. قول له مبروك من قلبك يا حسن، واتمنى لاخوك الخير، ضلكوا اخوان، وخلي شغل الولد الصغار عنكم هذا. سيبك منه يا عم ماضي، أمنياته لا هتقدم ولا هتأخر. اعتقد لسه بدري على الغرور شوية يعني. خلونا نرجع لموضوعنا حسن. تعالوا نفتكر أمثلة لأفلام ظهرت داخل الأفلام العربي. أفلام في أفلام؟ لعبتي، واللي يفوز شريط مجاني. بالراحة، هو سبيل. هو سبيل يا ابني، بالراحة. سمعتوه؟ هذا إنسان مادي، ميم ألف دال ياء مادي، عبود مادي. يعني حين أنت مثلت في فيلم جائزة واحدة ما تطلع. يا حرام عليك، أنت ما حترتاح إلا صاحب المحل تطرده. هيفصلني من الأمل يعني؟ أنا خلاص لقيت طريقي. اتفضلوا، اللي افتكر أي مثل يشارك معنا بس من غير جوائز. اتفضلي. فيلم هلأ لوين للمخرجة نادين لبكة. بالظبط، هنشوف أهل القرية البسطاء بيجتمعوا حول التلفزيون اللي تحول لسينما مكشوفة تجمع أهل القرية لمشاهدة فيلم أجنبي تظهر فيه قبلة، ونشوف ردود الأفعال اللي بتعكس اختلافات الأبطال على جميع المستويات، والاختلاف ده هو أساس البناء الدرامي للفيلم. اللي هيجر هذا الفيلم هياخد فيلم مجانا. لازم نحرك النشاط شوية. شكرا يا عم ماضي. للأسف الفيلم ده متأجر، والعرض اللي بيتكلم عنه عم ماضي غير ساري. طبعا وقتنا قريب يوفى، لكن لازم نذكركم بالأفلام كانت في السينما، والأفلام جزء مهم منها، كيما فيلم رومانتيكا اللي البطل فيه مدمن أفلام أمريكية ويتقمص حياة أبطالها ويقلد قدام المراية شخصية بطل فيلم تاكسي درايفر، ومن شدة اندماجه بأفلام العصابات يقتل سائح ألماني ويصاب بلوثة عقلية ويقع القبض عليه. هل في فيلم لممثل فاشل بيحلم بالشهرة على الفاضي؟ شكرا لكم يا جماعة، وقتنا خلص، ونشوفكم في الملتقى الجاي. ولو عايزين تشتروا أي أفلام احنا مش هنقول لكم لا. اللي على اللي عنده خلاص، الشهرة غيرته. يا ريال شهرة مين؟ أصلا زين طلع على حقيقته، ما يعرف إلا العماضي. أهلا أهلا، جاي بنفسك عشان نتفرج على العرض الخاص سوا؟ حبيبي والله. بعد إذنك عاوزك بكلمة سريعة شوية. أعرفك على الأصدقاء الأول. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. بعد إذنكم. قول لي. بصراحة أنا شفت نسخة الفيلم اللي هيتعرض النهاردة. طمني، شكلي طالع إزاي في الفريم؟ ما هو ده اللي جايبني، أنت مش طالع أصلا.
المشهد بتاع العشاء اتشال في المونتاج. عشا ايه؟ انا اقتحمت الشقه وكان غدا مش عشا. ما اصل المشهد بتاعك مشهد ايه؟ بص ده طبيعي في السينما، كل النجوم مروا بالتجربه دي قبل كده. صرت اكل الفيلم. الممثل المشهور عبود من مشهد واحد واحذفوه. والله لو طلع اليوم اللي مشهدك احذفوه. حذرته من الغرور، بس للأسف جيل متسرع. قدرة السينما على إطلاق الخيال ورغبتنا في الهروب للأفلام وتقمص شخصياتها وخوض مغامراتها سيجعل السينما جزءاً من حياة الناس على الدوام، وطالما استمر ذلك سنستمر في رؤيتنا للمزيد من الأفلام داخل الأفلام. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما، إلى اللقاء.